Hi you guys, welcome back to the channel. فيديو اليوم إن شاء الله راح يكون all about food. So enjoy! أول وصفة حتكون محشي بس مو محشي، يعني low carb محشي basically. أول شي سويته جبت البيل بيبرز وقسمتها بالنص بالطول. هذا البارت مهم عشان بعدين بتشوفون ليه. بعدين حاخلط كل الانجريدينتس اللي حاحطها في المحشي. طبعا زي ما انتم شايفين أكثر شيء هو اللحمة. بالعادة المحشي احنا متعودين على العكس، الرز أكثر واللحمة شوية. هنا أنا اللي حطيته الكمية أكثر شيء اللحم، وحطيت كينوا بدل الرز. أهم شيء أخلطهم مرة كويس. also كمان أنا هنا استخدمت سبانخ. بالعادة استخدم شبت بس ما كان عندي واستخدمت سبانخ so it's okay. بعدين تحطون الملح والفلفل والدبس رمان، وزي ما انتم شايفين أنا مرة أحط كثير، بس انتم حطوا الكمية اللي انتم تحسونها تناسبكم لأن هذا أكثر بالذوق يعني. بعدين نعبي الفلفل البارد، بس أهم شيء تعبونها مرة كويس، ولأنه اللحم يصغر لما ينطبخ حطوا كمية أكثر، يعني مو نفس ما إحنا متعودين بالمحشي الطبيعي نحط كمية أقل من المساحة هذه، لا تكثرون أكثر عشان حيصغر مقاس اللحمة. بعد كذا حخلط في الخلاطة كل المكونات حقت المرق تبع المحشي. زي ما انتم شايفين تقدرون تحطون الثوم مع المرق أو تحطونه مع اللحمة براحتكم، أو في بوث. أنا بس حطيته في المرق. أو هنا حطوا بس ملعقة واحدة زيت زيتون، لأنه حتشوفون بالأخير كيف الزيت حيكون مرة كثير لأنه حيطلع من اللحم. ونحمر اللحمة مرة كويس من جهة واحدة، مو حنطبخها بس نحمرها. بعدها حنحط كل الفلفل البارد وأغطيه مرة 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 كويس بالصوص المرق. يعني زي ما انتم شايفين أتأكد إنه كل واحدة متعبية كويس بالمرق عشان يدخل جوا المحشي ويطعم فيه. وأبعدهم عن بعض بس عشان ما يتلاصقون وهم يطبخون مع الوقت. وإذا غلت المرق نقفل عليه ونحطه في الفرن لمدة ساعة كاملة، وعلى حرارة 180 درجة. بعد كذا آخر 10 دقايق حطلعه، بس حشيل الغطاء من المحشي عشان يتحمر من فوق كويس. وبعد كذا نكون خلصنا وبصحة وعافية، وإن شاء الله عجبتكم هذه الريسيبي. وأحلى شيء فيها أنها سهلة وسريعة، يعني غير إنه فرن ساعة، بس غير كذا ما يبغى لها شغل ولا يبغى لها شيء. الوصفة الثانية حتكون بيري بيري تشيكن. طبعا الصوص مرة سبايسي، بس ما هو شيء لا يحتمل، أوكي؟ بس حطوا في بالكم إنه هذا وصفة مرة سبايسي. زي ما انتم شايفين أول شيء بسوي المارينيد حق الدجاج اللي هو البيري بيري مارينيد. حخلط كل هذه المكونات مع بعض، وبعدها we marinate the chicken in it.
بعد كذا حنجيب الدجاجة وحنقص فيها زي ما أعرف إيش أقول وكيف أسميها، بس زي ما أنتم شايفين سووها على كل الدجاجات. والحين حنحط الصوص والمارينيت اللي هو البيري بيري صوص على الدجاج كله، ونخلطه كويس معاه ونتأكد إنه كل الدجاج من كل الاتجاهات مغطى بالصوص. بعدين حجيب فحم طبيعي وحولعه على النار. بعدها بجيب الزيت زيتون وأكبه على الفحم وأسكر وأتركه لمدة 30 دقيقة. بعد 30 دقيقة ناخذ الدجاج ونشويه بالشواية. أنا أستخدم إندور جريل، تقدرون تستخدمون شواية خارجية، تقدرون تستخدمون على الفرن، أنتم براحتكم يعني. أنا هذه أسهل لي. بنص الطبخة لما تكونين halfway done بالدجاجة تاخذين المارينيد نفسه ونغطي الدجاجة كويس بعد ما نقلبها. وبكذا خلصنا التشيكن. It's very easy، ما يبغاله شيء. You can have it with a side of veggies, rice، أي شيء اللي يريحكم. and it's so good. This juice is so refreshing اللي it's unbelievable. Trust me guys، إذا تحبون watermelon you will love this. وزي ما انتم شايفين it's very easy. الشيء الوحيد إني أستخدم عصير watermelon fresh، لا تستخدمون شيء فيه سكر أو whatever. For the last recipe، هذه الريسيبي مرة أحبها لأنه سريع وأخلصه بسرعة وتنقذني في اليوم اللي أنا ما عندي وقت. أجيب هذا الباكج حق الباتر تشيكن من اي هيرب، وفي فليفرز ثانية وكذا، بس أنا مرة أحب الباتر تشيكن وما جربت غيرها صراحة. هحط لكم اللينك in the description، مكتوب كل الطريقة من ورا، بس زي ما أنتم شايفين it's so easy. حنخلط كل شيء سوا، زبدة، دجاج، والبيست مع موية. لما كل شيء نتأكد إنه ذاب كويس وصار متجانس كله وما في كلامبس، ما في ولا شيء. بعدها حنغطي الدجاج ونتركه for 20 minutes على نار هادية. بعد 20 دقيقة حنفك النار، نفك الغطاء عن القدر ونرفع النار عالية مرة، وححركه 5 دقايق تقريبا لين ما الصوص يصير ثكر وأثقل. بعد كذا أطفي النار وأغطيه وأخليه بس يرتاح 3 دقايق. والحين قاعدة أسوي الباراتا، المهم عارفينه، موجود في السوبر ماركت، نفس الانستركشنز اللي موجودة على الكيسة أسويها، ومرة amazing مع هذا الباتر تشيكن. It's so good يعني you guys you have to try this. Easy, fast and so good. And yeah، كذا وصلنا نهاية الفيديو. I hope you enjoyed، وإن شاء الله عجبتكم الوصفات. and tell me which one was your favorite recipe. And yeah, bye and thank you for watching.